الخوت هذا راه شرجم، هانتوما ها الحد ديالو، هانتوما ها هو فين واصل. جينا هي هادي درنا لها هاد الحويط بحال الاخرين، راه عاد مصبوغين هاد التحتانيين الخوت، باقي عاد مصبوغين، تنبريكولي غير راسي. هادي تا هي بضالاكيت على برا، شوف ها الشرجم، الشرجم شوف فين واصل، ها مازال ما مفينيش مزيان اخوت 100%، يعني دابا غير تنقصرو وصافي. هانتوما المهم خوت تبارك الله عليكم وتحياتي لكم كاملين. وهذا هو الفيديو ديالنا الخوت، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وتابعوا الفيديو الخوت حتى يسالي، وراه ان شاء الله غتكون واحد التوليعه وغتكون واحد الاستفادة وغتكون واحد الجويجه اللي بغاها، جويجه مليحة خدامه. والذكر عندي وليداتو والبني والنتيوه حتى هي عندي واحد الفريخه ديالها تبارك الله. المهم الجويجه اللي قلت لكم للبيع، جويجه اللهم بارك، هذه اختو من مو، اللهم بارك، هذه اختو من الام ديالها، اللهم بارك. هذا بغينا نعاونو بهم وصافي، فهمتوني الخوت. هذه راه اللي بغاها مرحبا، كندير معاه ثمن واعر، والذكر ما شاء الله في السماء واعر. وراه هذه هي السجينه اللي درنا الخوت، هاد التسع خاوي هنايا، ها السجنه الجديدة هي هذه، هذه ال voyageur، هذه هنايا ديال هاد. عندنا هنايا هاد الفيتامين هذا ديال الغبرة حمراء، ها هو كما تتشوفوا، هذا راه الغبرة حمراء. درنا هاد الطويصه هادي ودرنا فيها شي شوية ديال الحامض، عصرناه مزيان، ودابا غادي نزيدو عليها واحد شوية د الكريت، غير شوية ماشي بزاف الخوت، وغادي نخلطو حتى هي، غادي نخلطوها باش انهم ياكلو حتى هما هادشي هذا صافي. وغنبداو نعمرو في الطويصه. هذا الفيتامين بالنسبة للخينيسي على حساب البيض وعلى حساب الصحيحة ديالهم، يعني هادشي هذا عمر الحمام تلقاه مريض. انا دابا غادي نسالي هاد الوجبة وغادي نعطيكم واحد النصيحة مزيانه. اخوان تبارك الله عليكم، تحية خاصة، تحية خاصة لكم الخوت من هذا المنبر هذا. احنا توحشناكم بيني وبينكم، والله توحشناكم الخوت بزاف، وسمحوا لي الا تنهضروا عليكم. اخوان كاينه واحد النصيحة، المهم هاد العام الخوت باش تدخل الولاعه هادي وتضرب واحد المدة وتضرب واحد السنين فيها صافي، يعني ما تبقاش مهتم بزاف، تيبقى الهدف ديالك هو الحميمات يكونوا بصحة جيدة، يكونوا الحميمات نقايه واكلين مزيان مدوشين مشمشين سجانين نقيين. اما ديك الاهتمام بزاف ما تيبقاش عندك، صافي عندك تضرب local ديالك السجاني ديالك صافي تتهنى، فهمتوني تتهنى. دابا انا السجاني راه حولتهم الخوت، راه درتهم لي، راه باينة ما غاتفهموا حتى لعبه. انا راه كنت تندير السجاني هنايا، فهمتوني، وديك البلاصة ما كانتش عندي. دابا راه حولت كلشي لهيها، السجاني كلشي لهيه، وهاد البلايصه هادي حاولت انني نبقى نجلس نتولع فيها وكذا. نوريكم هذا ال traitement هذا، راه هذا هو poudre rouge vitamine، ها هو كما تشوفوا، هذا كنعطيوه للحميمات مع الماكلة كما شفتوا في الفيديو، تنديروا مع العباد ونعطيوه لهم. الا كانت الامكانيات وكذا راه تعطي لهم بوحديتهم، راه تياكلوا حتى بوحديتهم، راه تبارك الله تياكلوا. واحد النصيحة بالنسبة للناس اللي تيمرضوا الحمام في هذا البرد وهذا، ما تيسقولهمش الفراخ، هذيك المناعة تطيح، الماكلة قليله، يعني فاش تتكون الماكلة قليله الحمام تيتعرض لهاد المسائل هادي، تيتضرب له الجهاز التنفسي، الحمام ما تيبقاش رشيق، يعني بزاف د المسائل. الا بغيتي الحمام يكون رشيق ويكون بصحة جيدة ومليح مليح، يعني اول حاجة هي الماكلة المتوازنه. فهمتوني الخوت، الماكلة المتوازنه، تكون التخليطه مزيانه مخلوطه على يدك، يعني ما تشريش التخليطه تخلطها لراسك وتصوبها لراسك وتعطي الحميمة ديالك. هادشي تجربه الخوت. والخوت راه غنعرض عليكم واحد الجويجه للبيع، جويجه تبارك الله ما شاء الله، وغنحطها لكم هنا في هذا الريت هذا، هذا الريت هذا غنحطها لكم تفرجوا فيها، ولا غنديروها في الوقيه ديالها احسن. لا الرينغ هذا بغيت نتولى فيه، بغيت ندير شي بريد اتاي، بغيت ندير شي تويجيه، يعني راه كنطلع لهنايا. اللهم بارك. هانتوما الخوت.